بتتعمل ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. متابعيني حبايبي اصدقائي واخواتي وعيلتي التانية، ازيكم؟ يا رب تكونوا كلكم في احسن صحة وسعادة وراحة بال. يا مساء الهنا عليكم، يا مساء الورد، يا مساء الحب، يا مساء الفل والياسمين على عيونكم، يا مساء الورد البلدي اللي انا بعشقه. والله العظيم بموت في الورد البلدي. وانا صغيره كده واحنا ماشيين رايحين المدرسه كنا بنعدي على كليه الهندسه. كليه الهندسه دي زارعين فيها ورد وحاجات من دي. كنت انده على العيال اللي جوه في اللي هم الطالبات يعني والانسات الحلوه اللي جوه دي، اقول لهم والنبي هاتوا لي ورده بلدي. والله العظيم كانوا بيقطعوا الورد البلدي ويحتفوا لي من ورا السور. خدتينا في ايه؟ انت بترغي في ايه؟ خلينا في المهم. النهارده هعمل لكم حمام محشي. هعمل لكم طريقه الحمام، وهوريكم ازاي ان الحمام يتحشي بطريقه جميله وخلطه جميله، وان هو ما يفرقعش. هقول لك ازاي ان هو ما يفرقعش. اول حاجه، زي ما قلنا المره اللي فاتت، اللي هو بيبقى عند الفرارجي ما تخلوش يحطوا في ميه بتغلي. خليه يحطه في ميه يا دوبك كده تستحمليها بايديكي. وبعدين اما يجي ينضفه ما يرقش انت بتورقي ما بين اللحم والجلد، ما تخلوش يرق الجلد قوي. ولو انت اللي بتعمليه بالراحه على الجلد وانت بتعمليه، لان دي سبب من اسباب الحاجات اللي بتخليه يفرقع. وخليكي معايا بقى عشان اقول لك ايه اللي بيخليه يفرقع تاني واحنا شغالين كده. يلا خليكم معايا. باي. بصي يا ستي، نسمي الله ونصلي على رسول الله ونقول: دي معلقه مرقه دجاج سعودي، ودي معلقه ملح، ودي معلقه بابريكا من اللي احنا عاملينها. والله العظيم تحفه، جربوها، تحفه جميله قوي قوي قوي. ودي معلقه بهارات، السبع بهارات هنحطهم على البصل. نحط الحاجات دي كده على البصل. تمسكي بقى البصل ده، انا غاسله ايدي طبعا. تمسكي البصل ده تدعكيه كده، تدعكيه جامد في بعضه كده لحد ما تطلعي ريحه البصل. تدعكيه جامد عشان ده احنا هنعمله خلطه هنعمله خلطه للحمام. بصي بقى يا ستي، الحمامه اهي. دي الحمامه مش مفتوحه، ولا من مفتوحه من الرقبه، ولا مفتوحه من هنا. مش مفتوحه خالص. هتمسكي الخلطه دي كده، حبه خلطه من دول، وفي قلب الحمامه. خلي الخلطه دي تخش من الحمامه من جوه ومن هنا برضو من بره كده. هعمل الحمام كله كده. يا ستي، انا عملت الخلطه بس ما كنتش اعرف ان التليفون ما بيسجلش. هو ما سجلش الخطوه بتاعه الخلطه بتاعه الرز دي. انا حطيت البصل وحطيت عليه الكبد والقوانص بتاعه الحمام، وزودته ميه، سويته 3 ارباع سوا. الرز يبقى مستوي 3 ارباع سوا. ونزلته اهو، وهحشي بيه بقى. طريقه الحشو بقى: هتمسكي الحمامه كده، هي بتتحشو طبعا من فوق من هنا بس، لانها مش مفتوحه من هنا ولا من هنا. هتمسكيها من فوق من كده وتحشي من هنا. بالراحه وانت بتحشي عشان الجلده ما ترقش معاكي. وما تخليش الرز سخن قوي وانت بتحشي، عشان برضو ما يخليش الرز يرق. انا مليت الحصاله اهو. المفروض ان انا بقى هامله البطن بتاعتها من جوه. وهدخل الرز ما بين الجلد كده. ما بين الجلد ده طبعا انا مفرغاه اهو. اهو هاملاه، بس يعني مش اللي هو هاملاه قوي، انا هخليه يا دوبك كده. بصوا عشان الحمامه ما تفرقعش. بصي يا دوبك كده، واخده راحتها خالص عشان لما الرز يزيد الحمامه ما تفرقعش. واخده راحتها خالص اهي. هحشيه كله وارجع لكم. بصوا انا هحشي معاكم واحده كمان اهي، عشان الفكره توصل للي مش بيعرف يحشي الحمام من الرقبه. بصي بالمعلقه كده. بصي بالمعلقه اهو. واضح اهو بالمعلقه. شوفي
هاملة البطن بقى من ما بين العظميتين اللي احنا فاتحينهم دول، عاملة البطن من جوه، مش الجلد، ده الجلد، انا بملى البطن من جوه. بصي تخليها كده، مش اللي هي مكبوسة عشان الرز لما يزيد ما تفرقعش. اهي الرز مريح خالص، بص مهوي خالص اهو، اهو مش اللي هي مكبوسة. والجناح ده توديه لورا كده، واي رز عليها بقى تنزليه من عليها كده اهي. اهم حاجة يكون الرز واخد راحته جوه في قلب الحمامة، مش مكبوسة عشان ما تفرقعش. كده انا سقطت الحمام في الشوربه اهوت، وحطيت له معلقه ملح وورقتين لورا وحبهان وجبيبه صيني وهسيبه بقى يغلي، وبعدين هوطي عليه خالص لحد ما يستوي. هو بياخد مثلا، يعني لما تيجي تشوفيه استوى ولا لا بتشوفي من الجناح، هو مش بيغيب، لانه على حسب عمر الحمام بقى، لو الحمام كبير في السن هيغيب شويه، صغير زي ده كده مش هيغيب. يلا خليكم معايا. بصوا بقى ما شاء الله، مجرد ان انتوا تمسكوا بقى الجناح ده من هنا كده وتلاقوه استوى كده، خلاص يبقى الحمام استوى. بصوا ما شاء الله مفيش ولا واحدة مفرقعة. الحمام اهو، وحبة شوربة بقى، عسل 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 اهو، مفيهوش ولا واحدة مفرقعة. شايفين؟ هحمره بقى واوريهولكوا بعد ما احمره. كده بقى انا هحمر الحمام، وعشان الحمام يبقى احمر كله زي بعضه لازم يبقى زيت كتير كده. بصوا بقى، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شايفين اللون ده عامل ازاي؟ الغوص غير لما ياخد اللون الحلو ده. شايفين يا ولاد بقى الحلاوة والجمال بتاعت الحمام؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين اللون؟ انا بحبه احمر كده. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. مفيش ولا حمامه مفرقعه اهو، وكله سليم وكله مستوي وكله زي العسل، والف هنا وشفا على كل اللي ياكل يا رب. الف هنا وشفا، واعملوه بالطريقه دي والله هيعجبكم قوي. جميل ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله، ولا واحده مفرقعه ولا واحده فيها اي حاجه اهو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ومع فيديو جديد باذن الله انتظروني. مع الف سلامه، في رعايه الله.